صباح الخير صحاباتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صباحكم مبروك. هذه دابا تقريبا شي 6 الصباح، دابا قربنا لمراكش. انا دابا غادا مسافره بالصحه والسلامه ان شاء الله لينا وليكم، وعقوبه ليكم حتى نتوما تسافروا ان شاء الله وتعاودوا غادي لمراكش ان شاء الله واحد السيمانه ان شاء الله الا بغى الله. وبغيتكم تشاركوا معايا هذه الخريجه، نشارك معكم من الاول ديالها حتى الاخر ديالها، كيفاش غادي تقتصدوا، كيفاش تخرجوا ريوسكم، كيفاش غطيبوا، كيفاش غتستافدوا من هذه الخرجه باش تنجح لكم 100%، باش ما تضيعوش بزاف، باش ما تملوش الخرجه ويطلع لكم الدم وتجيو تلقاو راسكم يتحسبوا، تلقاو راسكم خسرتوا بزاف. من الاحسن تخرجي تقتصدي وتفرحي وتشري وتدوري وديري كل شيء، وفي نفس الوقت كتوفري. كنتمنى من الفكره تنال الاعجاب ديالكم، بارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب، ما تنساوش ديروا لي ابون. غنصور لكم دابا كيفاش هذا البيت ديال النعاس. انا فيه واحد القاعده، هاد الجويان ديال المخاد انا اللي جايباهم، يعني ما تنتوسلش ديال الناس. واللي زار دائما ديروا توا كذلك، ما تاخذوش ديال الناس حتى كينعس عليهم شي حمل واحد. من الاحسن تجيبوا معاكم دائما لي زور، دائما الجويان المخاد باش تنعسوا على شي حاجه اللي هي نقيه. كيف ما شفتوا هاد البيت زوين فيه باركم، نوريكم. شفتوا الدور ديال مراكش شحال زوينين، نوريكم كل شيء باش تعلموا تخرجوا تقتصدوا، يعني ما تضيعوش. بحال دابا هذه الشومبره ديال الدراري كيف ما شفتوا، حتى هي كذلك بدلت ليها لي زور، يعني هما دايرين هاد الكويت. انا ما نخليش بلادي ينعسوا على شي حاجه كينعسوا على كاع الناس، يعني حتى هما كذلك الجويان. جابوا لي كارطابل ديالهم، جابوا الطرابش ديالهم، يعني الحوايج اللي هي ضروريه خصك تجيبيها. كل وحده شنو جايبه، الجوي ديالها داك الشيء. بنتي الكبيره ماكياج ديالها كذلك، هاد البياص هو كذلك حدا ليه دواء درت ليه الجوا كذلك. باقا ليا بنتي الصغيره ما ركبتش ليها الجوا، دائما فين ما مشيت كندي الجويان، كندي لي زور، دائما بغاو الحاجه نقيه. بالنسبه كيخليو دائما الماريو، يعني لقينا خاوي، يعني استفدت كل واحد حويجي، يعني كل واحد جيب لي 2 تبديلات فقط وبيجامه، يعني ما نكثروش علينا. بنتي الكبيره هاد شويه ديال الحوايج صافي، يعني كافي هاد الشيء. انا غنوريكم شنو مازال. بحال بالنسبه هاد الشيء ديال الريحه، جيل القطن الودنين، بابيجينيك، الدواء اللي هو مساله هي ضروريه، بومادات، الويفي كذلك. بالنسبه للبنات اللي بنات الماكياج داكشي ديالهم، دراس الواحد، يعني كل شيء كنهزوا ليهم. حتى الماده الاهم الاساسيه الشيشوا ملي كيعوموا كنشف فيهم شعرهم كذلك، حاشاكم الصبيبطات. بالنسبه لهنا كيف كتشوفوا في الصالون كذلك درت ليه ليزار، يعني ما تنبغيش نجلس على شي حاجه كيجلسوا فيها. تعرفوا ديال الكرا كل اللي جا كيجلس عليهم، ديما ضروري تهزي الجويان، تهزي معاك لي زور. بالنسبه للماكله انا ما كنتش عارفه راسي بان غادي نخرج وغادي نسافر. جاتني التسافيره على خفه 6 العشيه، خصني نخرج مع 4 الصباح. هذه الثلاجه ديال الناس اللي هما كارين، هادشي كله كان عندي هاد الخضره، يعني كل ما كانش عندي غادي نجي خفيفه. هزيتها كلها، زيت البيض كيف ما شفتوا، لي فغوي، زيت كلشي داكشي اللي انا غادي نحتاج ليه، حتى من الماء زيتو كلشي. علاش قلت باش نوفر، باش تجيني الخرجه هي ساهله. كيف ما شفتوا ها العطريه كيفاش جبتها في الحكيكات صغيورين، تحميره، كمون، سكينجبير، زيت بلديه، حتى الشوكولا الحليب كيفاش جبتها غير في هذا القياس. جبت شي راس ديال الثومه وجبت مليحه. هنا جبت هذه ديال الحسوه، الخرطال، باش انا كنفطر بها كل صباح ضروريه. كيف ما شفتوا زديت غير شويه، غير واحد المده اللي غادي نجلسوا فيها. هذا شويه زيت العود هزيتو، هادو زيت سانغو الا بغيت نقلي ولا شي حاجه، حيت انا كناخذ البوديزه. جبت عمرت قريعات، جبت اتاي، جبت السكر، يعني باش نستافد ما تجينيش الخرجه غاليه بزاف. هادو هما عند ديال الناس، يعني ما هادو الترموسات ديالي. انا ملي تنخرج دائما تندير الحليب فايض، تندير لنا كافي نوار ضروريه، ما كانش القهوه كحله ما عنديش الخرجه. يعني جبت لولادي الحليب وجبت انا قهوه باش الوقت اللي بغيو يفطروا. يعني تنخرجوا حنا الصباح بكري، يعني خرجنا تبارك الله مع شي 5 الصباح بحال هكاك، يعني ما يمكنش غادي ننزلهم في القهاوي داكشي نبقى نسخسخ فيهم. يعني اللي بغات تاكل تنعطيها، ولا ما مع قله النعاس ما دارش. جبت الطاطوس بالبصله كيف ما شفتوا. هذا باركون شرط الحويجات داكشي اللي جبناهم ساردين. المهم هذه هي الخرجه، بغيت نقول لكم كيفاش تخرجوا تستافدوا. غندوزو دابا للحمام باش تشوفوا داك المواد اللي جبنا. كيف ما قلت لكم عاوتاني حتى التيد ديال الماعن جبتو، ولقيت هذه ديال الناس، ما عندي ما ندير ديال الناس. جبت التيد ديال الماعن وجبت تيد غبره كيف ما شفتوا. ها هو انا تنوريكم كل شيء. علاش؟ باش تخرجوا تقتصدوا، ما ترزيوش ريوسكم. شفتوا الا بغينا نصبنوا شي فيطه ولا شي حاجه
كيف ما كنقول لكم باش نتوما دائما تخرجوا تستافدوا، لان الخرجه تجيكم غاليه الا كلتو في الزنقه، تفطري في الزنقه وتغدي في الزنقه وتعشي في الزنقه، عرفتي خاصك ميزانيه تكرهي الخرجه. من الاحسن واحد يعرف يخرج ويقتصد. غادي نخرجوا ضروري، غادي ناكلوا في شي بلاصه واحد النهار، نتعشاو اولا نتغداو اولا نجلسوا في شي قهوه ضروري، ولكن ماشي كل نهار، لان مهما غتجلسي واحد 6 ايام اولا 7 ايام يعني غتجيك واحد الميزانيه غاليه، وترونسبور ليسانس البياج داكشي، يعني كلشي غادي يجيك غالي. انا بغيتكم باش ما تبقاوش تخسروا بزاف. بالنسبه لهذا الحمام كيف ما شفتوا جبت شامبوان بابي جينيك، شتات السنان، مشطال، ماكينه الحسنه بالنسبه لراجلي، سينيال يعني جيل دوش بالصابون، حتى من الحكاكه كذلك خرقه الصابون. هذا الحمام ديال الناس كيف ما شفتوا. هاد الدار زوينه، كريتها ب5000 ريال الليله، زوينه عرفتي مهويه غزاله، عجبتنا. ما نصورش لكم كيفاش دايره، يعني مهما كتكاري دار يعني كتاخدي حريتك. العموله هذا تاخدي حريتك ماشي بحال لوطيل، يعني زوينه. المهم دابا نكمل لكم الفيديو. كنتمنى من الله نتوما يا ملي تخرجوا يعني ما تضيعوش، ما تستهلكوش بزاف، باش الخرجه تطلع عليكم رخيصه وما يطلعش لكم دم، لان عندكم مصاريف، كاينه مدرسه، جاي العيد، جاي بزاف د الحوايج. من الاحسن نخرجوا نستافدوا، ما نضيعوش ريوسنا، ونتعلموا نخرجوا ريوسنا.